فرقه، اليوم اجيب لك احلى فرقه. لك اليوم خلينا ندق باب البيت ونفرح. اصبر لي. يلا يلا يلا، استعجل. الو، السلام عليكم، فرقة عيال الترف. حبيبي، اليوم اريد افرح، اليوم اريد اقطع الشارع. تعالي شارع حيفا، ابدي طالع الاول على الصف. يلا حبيبي، انتظركم. لك اليوم راح تجي فرقة، ندق ونرقص. طلعنا الاول، الاول. تعال تعال. ها. نروح نفرح بيبيتك ونفرح امك. يلا امشي امشي. يلا.